السلام عليكم، مرحبا بكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا مهنيين وتكونوا كامل في احسن الاحوال يا رب. قبل ما نبداو نشوفوا الوصفه تاع نهار اليوم، صلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاه والسلام. طلعوا لنا الفيديو بلي جيم، بارطاج والاشتراك في القناه فضلا وليس امرا. اليوم راح نبارطاجي معكم وصفه الناس اللي عندها مشكل في الجذره تاع شعرها ولا في فروه الشعر اللي هي القشرة اللي تسبب لنا ازعاج. اليوم جبت لكم هذه الوصفه وبمكونات موجوده في كل منزل. كي تروحي تدوشي ديري لي هذه الوصفه كيما راكم تشوفوا في طاسه ولا في بول. تجيبوا 2 مغارف كبار سكر. يستحسن انه داك السكر اللي يكون شويه خشين. كاين واحد السكر يجي رقيق لكن اللي يجي شويه خشين ديروه. عندي 2 مغارف كبار سكر خشن. وعندي مغرف خل سواء خل التتبيل، خل الكحول، اي خل عندكم، لكن ماشي داك الخل اللي يكون عنده ريحه كيما ريحه الثوم، ريحه البصل، فهمتوني؟ دونك اي خل عندكم. انا درت هذا خل التفاح، هذا خل التفاح الطبيعي. درت مغرف كبيره تاع ماكله. اني زدت درت 2 مغارف كيما راكم تشوفوا. واللي عندها القشره بقوه، هنا الوصفه هذه درتها لكم الناس اللي بدات يعني عاده بدالها هذا المشكل تاع القشره، والناس اللي عندها القشره بقوه تضاعف المقادير، فهمتوني؟ درت مغرف كبيره زيت الزيتون، لازم ديروا زيت الزيتون. وراح نديروا مغرف كبيره شامبوان، اي شامبوان عندكم ديروه. فوالا انا وريت لكم هذا تاع فينيس، على بالي راه كامل العائلات الجزائريه عندهم. دونك درت مغرف كبيره تاع الشامبوان. وهنا نخلطوا هذه المكونات مع بعضها. قلت لكم كي تدخلوا تروحوا تدوشوا خلطوا هذه المكونات مع بعض وديروها لي. انا شوفوا البنات قبل ما نوري لكم كيفاش ديروا الوصفه، الا كان عندكم دايوغ شتوني المره اللي فاتت كنت بارطاجيت معاكم شامبوان تاع الصدره، كنت خدمته معاكم الناس اللي تعاني من مشكل تساقط الشعر. انا هذا كما قلت لكم راني مداومه عليه. الناس اللي عندها شعرها خفيف ما فيهش اللمعه، درتي ليماج، درتي صبيغه، وشتو كي نديروا هذه المواد الكيميائيه شعرنا يطيح. دونك المراه الحامل ايضا انا وريت لكم شامبوان اللي خدمته المره اللي فاتت، شامبوان تاع الصدر. اللي ما شافتش الوصفه نخليها لكم في صندوق الوصف ولا في تعليق مثبت تاعي، نيبانغليه ودخلوا شوفوا الوصفه وديروها وداوموا عليها. هذيك الوصفه تاع الشامبوان ضد تساقط الشعر. قلت لكم تحبوا ديروا هذا الشامبوان في هذا المزيج ولا اي شامبوان عندكم ديروه، فهمتوني؟ و ديروه في شعركم. كي تبداو تغسلوا شعركم ديروه في الجذره تاع شعركم وديروا عمليه التقشير مده 5 دقائق وانتم تقشروا داك السكر والخل والشامبوان وزيت زيتون. حكوا الجذره تاع شعركم مليح وغسلوا شعركم عادي. في التشليله كي تشلوا صايي شعركم خلاص حبيتوا تخرجوا، ديروا لي هذا المحلول اللي هو عباره عن في طاسه جيبوا نص ماء ونص خل تفاح ولا اي خل عندكم. ديروا لي التشليله ولا شلوا شعركم التشليله التاليه وخرجوا. نزيدوش تغسلوا ولا تشلوا شعركم، يعني هذه التشليله الاخيره. وداوموا لي على هذه الوصفه، ديروها 2 مرات في الاسبوع. ان شاء الله الوصفه تاعنا اليوم تنال اعجابكم. بارطاجيوها دائما نقول لكم مع الاهل والاحباب والاصدقاء. انا نخليكم على خير، مع السلامه، في امان الله.